عقارب عاصمة الثقافة الوطنية لسنة 2017 واختيار هذه المدينة كعاصمة ثقافية تونسية أكيد لأنه تسخر بعديد وبمواطن الجمال الثقافي وأيضا مخزون تراثي كبير برشا. من خلال المخزون هذايا اليوم كانت أطلالتنا على المخزون الغنائي انطلاقا من حوار مش جمعنا مع الفنان الشعبي علي بن عربية. مرحبا بك سيد علي. عسلامة ومرحبا بكم وشرفتونا. اللي ما يعرفش الفنان علي بن عربية في المسار الغنائي الشعبي كيفاش نجم تقدم نفسك؟ 1973 بديت نقول احنا عازف مزود. انت خدمت هنا شوية عامين ثلاثة، بعد تحولت لصفاقس نعزف مزود، تعرفت على برشا فرق، فهمت. خدمت في المقر في حي الحبيب، خدمت مع احمد اليكودي معروف، هذا زكار معنا قديم، فهمت. ولده يخدم توا اورجانيست مع لطفي الورغمي معروف، فهمت، اليكودي. خدمت مع اولاد بوهلال في حي الحبيب، وخدمت بعديد معناها نقول احنا تابع اللجنه الثقافيه، واحنا قبل نخدموا بالرقصات وكذا، معروف يعرفوني الكل في نقول احنا في صفاقس، فهمت. بعد رجعت لأن العقارب، عملت كونت فرقة كاملة وانطلقت نخدم على روحي حتى 2001 بعدت شوية على الفن، عملت حادث مرور، أنا خارج نخدم في معناها في سهرية، فهمت كذا. قعدت 6 ولا 7 سنين ما خدمتش. بعد 2006 2007 عملت CD ورجعت نخدم كالعادة، فهمت. وتو بحكم ما ثماش شركات سكروا، بحكم ما عادش او كان يعملوا سنجل، اخر اغنيه السنجل هذه الحراقه. حتى الحراقه شنو اللي تغير في المستمع؟ والله المستمع، انا تو بحكم حتى العمر معناها، فهمت، مانيش صغير 57 سنه، انا ولدي عام 89، اولادي 91 92، مش كيما قبل، كيما تو ثم شباب مثلا ما يعرفنيش، تو عرفني بقى كي عملت السنجل هذايا، وبشويه العراس وشويه نقولوا احنا الفيسبوك، فهمت. اما قبل الناس تذوق الكلمات، انا اغاني كلهم كلمات راقيه، هي شعبيه اما كلمات راقيه، فهمت كيفاش. والنجم عاد تو نسمعكم شويه، فهمت. عندي حاسدين الناس، يا بياع الفل هذه في باب الديوان، يا بياع الفل في باب الديوان، قلبي الليله حفل ناجيتك فرحان، تحكي على الفل كيفاش يتدهى للعروسه والعروس، فهمت. حاسدين الناس. وعندي مقاله هي عندي موجوده كتبها علي هو مراسل استاذ سي برزيك عام 89، وتنجموا تشوفوها، فهمت. على التحول، كنت نخدم انا شعبي مزود من 89، عملت تحول قول احنا موسيقي، عملت يما ويما ويا لا موسيقيه، المرشه نتاع العروسه، مرشه العروسه هذه ما عملها حتى بشر، نقول لك نتصور في العالم العربي، فهمت، ما عملها حتى مش المرشه الصفاقسيه، لا المرشه الصفاقسيه، اما بخبرتي وبولد خويا عملنا لها كلمات ودخلنا فيها لحن، وعملها معايا سي حسون قراجه معروف في صفاقس، عنده اوركسترا، ولده استاذ معروف توا، فهمت، في الانستيتيو. عملناها وخذتها الاذاعه، صبيتها في الاذاعه في 89، عملوا لها برنامج ما نعرفش وقتها شكون منشط، ما نعرفش موجي أزدين ولا ما نعرفش شكون، ومشيت برشا واهداءات وش تعرف، فهمت. والكل اوركستري، كلها موسيقيه مش مزود، فهمت. معناها فنان شعبي اما تحول، تسير في العصر، تحاول انك تتطور. صحيح، حبيت نتطور وكل كما حكيت لك، معناها بعد تقسيت شويه، ثم برشا ظروف. انا كونت كما حكيت لك، كونت انا 4 صغار، عندنا 2 بنات وانا جد توا نربي في جيل جديد، فهمت. 2 بنات و2 اولاد كلهم بشهيدهم، فهمت. علاش ما نجمتش خاطر الفن هذايا يحب له مثلا، اللي يحب يوصل يعملوا مهنه كما نقولوا احنا توا عندنا برشا. عليك نسمع شويه من كلمات اغنيه الحراقه. احنا يسمونا الحراقه وما نهابوش الموت، مراكبنا تجري سباقه بحر ومازوت،
ابكي علي عامل حرقة حارق أمه بنار الفرقة، ابكي علي عامل حرقة حارق أمه بنار الفرقة، رحلة فيها الزلقة بفلقة تعدي ولا تموت، واحملها في وذنك حلقة الدنيا راهي تفوت. نبعت لأمي بارك راجع وتنادي بالسوق، يا بحر مواجك غراقة ويا مخليف بيوت. نبعت لأمي بارك راجع وتنادي بالسوق، يا بحر مواجك غراقة ويا مخليف بيوت. ابكي علي عامل حرقة حارق أمه بنار الفرقة، ابكي علي عامل حرقة حارق أمه بنار الفرقة، الرحلة فيها الزلقة بفلقة تعدي ولا تموت، واحملها في وذنك حلقة الدنيا راهي بخوت. الدنيا راهي بخوت وعندك البخت من الناس المبخوتين انت يعني موسيقيا. لا ما عنديش حظ، هي الدنيا يقولوا خويا الشعر الدنيا حظ وسعود، والله بالخير وجود، هذه في حزدي الناس قبل. ما عنديش حظ بصراحة، فهمت؟ خاطر أنا نكتب اللحن وحدي ونوزع. أنا حتى كي نمشي الاستديو أكثر أغنية الميوزيسيان نقول له أعمل لي كذا كذا، عندي في غنية لهم يما وينك هذه في برشا اغاني نوزع وحدي نعطيه جيست يخدموا لي، فهمت؟ ساعات معناها نعطي نقول لهم وزعوا لي انتم نعمل لك حاجه جديده. وعندي الاغاني الشرقيه الريقي الشعبي البدوي، معناها لما تقول كما قلت لك احنا عائله فنيه من جد، فهمت؟ وجميع اولاد تسمع اولاد من العربيه تلقى فنان، تلقى ميوزيسيان اورغانيست. عندي ولد خويا اورغانيست معناها معروف بشكل غريب ومش قاري بالكل، انا ماهوش قاري، نقول احنا موسيقى ومعروف. بريسك عائلة بن عربية كلها فنانة، فهمت؟ انا في الدم احنا في ما شاء الله. به سالي، انت تعرف انه عقارب تم اختيارها عاصمة الثقافة الوطنية، في الاطار هذايا تم استدعائك، ثم شي برنامج في الافق، ثم شي اغاني مش تتبناها مندوبية الثقافة هي اللي مش تسجلها على عاتقها، ولا ثم شي استدعاء من طرفك؟ لحد الان تو ما ثم حد شيء، فهمت؟ وانا حاضر في كل الاوقات وقت اللي استدعوني فهمت يطلبوا مني باش نعمل اي حاجه ونعين وكذا وكل شيء، انا حاضر باش فهمت؟ انا فنان ونحب الفن ونحب بلادي، انا يما يا لا هذه عام 89 فيها على بلادي، فهمت؟ يعني الفن الشعبي ماهوش فن مجاني، عنده رساله. اي عنده رساله اكيد. انا تو كيما الحراق هذيك عملتها، ليش عملتها؟ انا عملتها رساله للشباب وللحكومه وللكل، فهمت؟ باش حتى الشباب يعرف وقت اللي يسمع الاغنيه وزيد فيها فيديو عملوا منها ولدي من الانترنت وكذا، فهمت؟ يشوف على الاقل يعزف على الهجره، فهمت؟ خاطر بلادنا هنا راهي باهيه بصراحه، فهمت؟ بلادنا باهية والفن الشعبي عادة تلقى بعض العائلات اللي ما زالت عندها موقف منه. شنو رأيك أنت في الموقف هذايا، وخاصة الشباب اليوم اللي قاعد يقدم وجيل جديد قاعدين نشوفوه في الفن الشعبي، باش تنصحهم؟ الفن، شوف الفن معناها هو رسالة، وال مش حرام الفن، فهمت كيفاش؟ احنا هنا في عقارب بريسك كلها فنانه من قبل، له معروفه عقارب معروفه حتى في تونس، احنا حتى تسمع تقول سمير العقربي عقربي، فهمت كيفاش؟ العقارب بالزكاره بالمزوديه بالمطربين بكذا تزخر بجميع الطاقات الفنيه راهو ومعروفه، وبرشا فنانه ولا فايده في ذكرهم وصلوا توا على التلفزه وصلوا لكذا وخرجوا من هنا من عقارب، فهمت؟ انا الفن اللي عنده موهبه ننصحه، اللي عنده موهبه يواصل باش يكون فنان، وفهمت؟ الفن بصراحه باهي. الفنان الشعبي علي بن عربية راهن على أسرته وعلى نجاح أبنائه، هذاك علاش التقينا بفرد من العائلة ولده حماد بن عربية. مرحبا بك حماد، شنو تقول البوك اللي فنى عمره من أجلكم أنتم وضحى بموهبته وحبه الكبير للموسيقى، وإن شاء الله تو في عودة من جديد؟ مرحبا بكم. أنا نقول البابا اللي راني نشكرك برشا،
أنت معناها أب مجاهد، جاهدت ونضلت لأجلنا، ربيتنا أحسن تربية. أكثر حاجة تخليني نحب بابا أكثر من الناس الكل في الدنيا هذه اللي بابا رباني معناها تربية سليمة كيف ما يلزم. كان ينجم يمشي لتونس كيما برشا فنانة ويبقى غاديك ومعناه ويوصل في الفن، لكن هو خير انه يبقى معانا ويربينا احسن تربيه في الصغر، وانه يقرينا ويتعب على خاطرنا ويوصلنا حداش ناخذ الشهاده نتاعنا. حاب نشكر بابا ياسر، نحب نقول له راك يا بابا انت اعز انسان عندي في الدنيا، وان شاء الله باذن الله كيف معناها نحاول نرجع لك قطره معناها من البحر اللي غمستني فيه معناها من اللي انا صغير. وبابا يعني عنده امكانيات وعنده صوت ما شاء الله بشهاده جميع الناس. من اللي انا صغير الناس الكل معناها تعيط لي معناها باسم بابا، وعملنا قدر معناها وقيمة في المجتمع وعند الناس بقلبه الطيب بالباهي اللي يعمل فيه مع العباد. نحب نشكر بابا برشا برشا برشا، ونحب نعبر له على مشاعر الحب والامتنان. أنا تعودت حتى كي يبدأ واحد من أصحابي يعمل معايا معناها حاجة باهية نرد له الجميل ونشوف له بيها، خلي معناها الإنسان اللي صر وتعب. وأنا شفت بابا معناها شنو صار فيه، وشفت الناس معناها الناس الكل تشهد معناها البابا اللي هو ناضل على خاطرنا وعمل برشا حاجات الحمد لله، حاجات قيمة اللي ممكن حتى ما تشراش حتى بالفلوس. علاش انا وانا توا نشجع بابا بجميع ما نملك معناها من قوة من مال من كل شيء، انا نشجع به بابا وانا معاه للاخر، وباذن الله معناها عودة من جديد ولا رجوع ان شاء الله. ان شاء الله. حماد، عندك شي اغنية تحبها برشا من اغاني بوك وتحفظها؟ والله أنا ممكن عندي صوت أما ما نظنش كان نجم نكون فنان، والنار تخلف الرماد كيف ما تعرف. أنا نحب يمو يمو يا لا يا ليلي يا عين يمو يمو يا لا لا يمو يمو يا لا لا يمو يمو يا لا لا وشبيت فيهم قالوا لا وشبيت فيهم قالوا لا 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 قالوا لي غريب وبعيد براني ماكش منا قالوا لي غريب وبعيد براني ماكش منا ما تدخلش عرين الصيد ولا تشق في جوج الصحراء يمو يمو يا لا لا وشبيت فيهم قالوا لا قلت لهم هذا محال ما نرجع اللي في البال قلت لهم هذا محال ما نرجع اللي في البال لا نخاف سلاح ولا رجال لا نخاف سلاح ولا رجال لازم نوصل بطن الله لازم نوصل بطن الله قالوا لي صغير مغرور لا تغامر لا تسيد طيور قالوا لي صغير مغرور لا تغامر لا تسيد طيور ما تسكن شوكار نصور ما تسكن شوكار نصور خذ كلام الرجالة وخذ كلام الرجالة قلت لهم فارس صنديد ولد عقارب بابا سيد قلت لهم فارس صنديد ولد عقارب بابا سيد ينشق سحاري وجريد قابس قفص على نفطه وقابس قفص على نفطه كي شافوني عزمت وجاي جبت امي ما مع باباي شور الواحة سمعت الناي وريم الصحراء تستنى يا ليل او سياساس او سياساس او سياساس ان شاء الله البطولة والكاس ان شاء الله البطولة والكاس بدو يا سيد الحراس بك نور السياساس اوه حامية ان شاء الله لا باس حامية ان شاء الله لا باس في المرمى ديما تطمن في المرمى ديما تطمن اوه سياساس اوه سياساس اوه سياساس ان شاء الله البطولة والكاس صلى البطولة والكاس لجدل وسامي وشقرون دفاع عزيز وتحفون يحميهم ربي ويصون يحميهم ربي ويصون
يسون جدار متين محصن جدار متين محصن او سياساس او سياساس. كلمتك الختامية سعلي حول الفن الشعبي، وخاصة أنه ما شاء الله عندك مسار كبير برشا من 73 إن شاء الله حتى ل 2017، وعندك عزيمة أنه مش تعود تسجل أغانيك. إن شاء الله تلقى صدى، وإن شاء الله تلقى نجاح، وخاصة يتم استغلالك ثقافيا في إطار عقارب عاصمة الثقافة الوطنية. والله ان شاء الله، ما فهمت كيما قلت لك انا حاضر في كل وقت. معناها رغم اللي عندي نقولوا احنا عندي خدمه وعندي صغار وعندي وكذا، اما معناها موجود، خاطر الفنان ملك فهمت للجميع، للشعب وللشباب والكذا، فهمت. وننصح معناها نشكر اللي وقفوا معي قبل، فهمت، كانوا شعراء او معجبين، فهمت، معناها عاونوني حتى بالكلمه الطيبه، حتى بكذا، حتى راك فهمت يا عم علي عندك صوت، يا عم علي اعمل كذا. حتى ساعات انا تويتي نقول خلي نعمل استراحه ولا نبعد شويه ولا كذا، نلقى الناس واقفين معايا، فهمت، برشا. وبما فيهم قلت لك الليله لهنا في اذاعه صفاقس في ولاد المبروك، فهمت. وشفت صديق معناها وحبيب قديم في الثمانينات وقت اللي سجلت انا، هو اللي سجل لي معناها، فهمت. فرح بيا بالباهي وجا مع الاذاعه، وسي رياض الشابي، فهمت. وزاد هو الاول معناها كما نقولوا قال لي معناها يلزمك يا عم علي معناها ماكش ما تقولش كبير وكذا، وما دامك فنان، الفنان ما يكبرش، ويلزمك تواصل، يلزمك كذا. كما حكيت لك انا بحكم الحادث اللي عملته، هكا الشيء اللي معناها وقفت معناها شويه في بعد شويه على الفن وعلى المجتمع وعلى الكل، معناها خاطر كل قصه ما جاتني عاودت شوق قبل واحد وكذا، فهمت. لكن انتاجك الموسيقي بقى في ذهن السامعين. نتمنى لك ان شاء الله التوفيق، مزيد من التألق، وان شاء الله سنه 2017 هي سنه الانطلاقه من جديد موسيقيا للفنان الشعبي علي بن عربية.